انا داخل فين؟ ايه ده مصاصة؟ غلط يا حبيبي. تعرف ليه؟ مصاصة. مصاصة؟ دي وحشة. أنا هجيب لك مصاصة حلوة، سيبها دلوقتي. مصاصة اتنين. مصاصة مصاصة. دي هنا. انا بقى هاكل مصاصة عشان ابقى زي عصام صوصة. طعمها جميل قوي. انا هاكل فين؟ ايه ده مصاصة؟ عشان اكون عصام صوصة. يلا ناكل برتقال. الله ده مجنون قوي. ايه اللي فيها ايه؟ ايه ده؟ مصاصة زرقاء. ايه ده؟ طعمها جميل. الله. مصاصة أنا هاخدها أصلا. بص هنتفق اتفاق. انا شلتك وتعبت. انا شيان تعبان. لا والله لا لا. إيه ده؟ الله ده انا هشرب البيبسي. ايه ده؟ هو ده بيبسي؟ لا ده شيبسي حتى. ايه ده؟ هو انت بتاكل شيبسي؟ لا ده يفتح نفسي. تاخد حته؟ لا. ايه ده؟ هو انت بتاكلي؟ لا انا بحرك بقي. ايه ده؟ هو انت فتحتيه؟ ثلاثة. لا انا قفلته حتى بص مقفول. ايه ده؟ انت واقف على الكرسي؟ لا ده انا واقف على الانتريه. انت بترش الميه؟ لا ده انا ماسك الازازه. ايه ده؟ انت منجد؟ لا ده بتاع الدباديب. اهو اهو. ايه ده؟ هو ده علم امريكا؟ لا ده علم اسرائيل. ايه ده؟ انت طالع؟ لا انا نازل. ايه ده؟ انت بتاكل اندومي؟ لا ده انا بقلع هدومي. ايه ده؟ انت بترش حكاوي؟ لا انا بقلع كمان جاهز. عايز حاجه؟ ايه ده؟ انت طالع؟ لا انا نازل. ايه ده؟ انت نايم؟ لا انا صاحي. ايه ده؟ انت وقعت؟ لا انا بلعب ضغط حتى بص. ايه ده؟ انت رميتيها؟ لا ده انا حذفتها. ايه ده؟ انت جايبه فطار؟ ده غدا. لا ده انا باكل شيتوس. هاتي الاحسن. عايز لحسن؟ عينيا. يا بنت العرف الله يعرفك. ايه ده؟ هو ده وش؟ لا ده طبق دش حتى بص. ايه ده؟ هو ده برهم؟ لا دي جبنه. بقول لك انا ايه؟ ما تجيب واحده. حاجة اخويا يا عم. احسن واحدة. مكسرهم لك اهو. تاني خد بقى. ايه ده؟ على ابوه ما اعرفك. ده انت عين معفن يا عمي، مش عايز من وشك حاجه. بقول لك ايه؟ تاخد دانسي وتديني شيبسي؟ يا عم انت بتضحك عليا. يا اسطى عيب عليك، انت بتكلم واحد كبير وعاقل. ها بقول لك ايه؟ اروح انا اكلهم مع نفسي بقى. يا ابن النصابة. طب يا جدعان اللي يعرف الوطي راح ياكل حاجة فين يعمل لايك واشتراك. هات حته بس. عايز حتة من عينيا اللي جبني انت. ده انت اخويا. يروح خد جنبك. ايه يا عم القرف ده اللي عرفك؟ اجري يا فيديو يسكت يا اسطى. هو يا ام جوجل الواد ايه ده كده وشك. هات واحده يا اسطى. عايز واحدة من عينيا. اتفضل.
يا عم يا رب الله يا رب.